السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مفرش دائري سهل وبسيط لكن جميل جدا في نفس الوقت. المفرش النهاردة هستخدم فيه معاكم خيط أليس كوتون جولد مع إبرة رقم 3.5 ملم، وممكن نستخدم من إبرة رقم 2.5 لغاية 3.5. مفرشنا النهاردة سهل وبسيط، وأتمنى يا رب إنه ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بجيب الخيط، بسيب منه مسافة وألف حلقة على الهواء بالشكل ده. بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها، وطرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية ببتدي أكون مجموعة من السلاسل وليكن 6 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. 1. احنا بنعمل السلسلة ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف الخيط وأخرج منها كده. 2 3 4 5 6. مفرشنا نقدر نعمله صغير ونقدر نعمله كبير. طيب طريقة التكبير هي في الجزء الأول من المفرش، يعني السطور اللي هنعملها في أول المفرش هي دي اللي ممكن نشتغل بيها بنفس الطريقة ونفس الأسلوب والتخطيط لغاية ما بنوصل لحجم المفرش اللي احنا عاوزينه. وآخر بس السطور اللي بنشتغلها هي حوالي تقريبا 4 أو 5 سطور، هي دي اللي بتكون نهاية المفرش معانا. وهقول لكم طبعا هما أنهي سطور هنشتغلهم مع بعض. بسيب بقى الغرز الاخيره كلها واروح لاول غرزه، بدخل اسحب الخيط واخرج منها، بدخل في الحلقه الاماميه واخرج من الحلقه كمان اللي عندي على الابره. طرف خيط البدايه بجيبه معايا في ظهر السلاسل وببتدي اشتغل. في البدايه بشتغل 12 غرزه عمود بلفه، وبعد كل غرزه عمود بلفه باخد سلسله مسافه. طيب عشان اشتغل العمود بلفه وبعد منه سلسله، ارتفاع غرزه العمود بلفه بتكون 3 سلاسل وسلسله كمان زياده، يبقى 4 سلاسل في البدايه. بسم الله. 1 2 3، وهعتبر ده عمود، وسلسلة رقم 4 هي المسافة بين العمود الأول والتاني. داخل الفراغ اللي هو السلاسل اللي اشتغلناهم الدائرة، هلف الخيط على الإبرة مرة كده، معايا حلقة لفيت بقوا مرتين. هدخل داخل الفراغ ألف الخيط وأسحب وأخرج، بقى معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط وأخرج منهم. كده بنكون عملنا عمود بلفة بشكل طبيعي. باخد سلسلة بعده مسافة، هرجع تاني اشتغل تالت عمود. ازاي بنشتغل العمود للمرة التانية؟ بكرر معايا على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، اصبح معانا حلقتين. بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم، وباخد سلسلة مسافة، وهكذا عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما بكمل 12 غرزة عمود بلفة. وبعد كل عمود سلسلة هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده بقى معايا 12 عمود، نعدهم مع بعض. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في المرحلة دي طبعا خيط البداية احنا كده اشتغلنا عليه كفاية، اللي بيتبقى منه خلاص بقص. بعد ما اشتغلت العمود الاخير واخدت سلسلة، هروح لتالت سلسلة ارتفاع. 1 2 3، بدخل برفع الحلقة الامامية بالشكل ده وبرجع انزلها تحت الابرة، برفع الحلقتين اللي وراها، اسحب الخيط واخرج من تحتهم تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. في نفس المكان اللي انا بشتغل فيه هشتغل عمود بلفة، يعني هرتفع كمان 3 سلاسل. 1 2 3، وبعتبرهم عمود بلفة واحد. بعد كده هروح فوق السلسلة اللي كنت بشتغلها واشتغل فيها تزايد، يعني بشتغل فيها 2 عمود بلفة فوق السلسلة، يعني بشتغل فوق العمود عمود وفوق السلسلة 2 عمود، عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين، وهكذا. نروح بقى للسلسلة. انا كده اشتغلت هنا، مش هشتغل تاني، اروح للسلسلة اشتغل 2 عمود بلفة. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2، الف الخيط على الابرة وبروح فوق العمود نفسه تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين. الفراغ الصغير دوت هو اللي بدخل اشتغل فيه، بشتغل عمود، وفوق السلسلة بشتغل 2 عمود. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2، وهكذا. هنا بشتغل عمود واحد وهنا بشتغل 2 عمود لغاية ما بوصل لنهاية الراوند بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. بعد ما اشتغلت اخر 2 عمود بلف فوق السلسلة، بروح لتالت سلسلة ارتفاع. 1 2 3، وبقفل بغرزة منزلقة. فوق نفس المكان اللي انا واقفة فيه هشتغل عمود بلفة، يعني 1 2 3 سلسلة. فوق العمود رقم 2 اشتغلت هنا 3 سلاسل، والعمود التاني هشتغل فوقيه عمود. بقى كده اشتغلت عمود عمود، هاخد سلسلتين مسافة. 1 2، هسيب تحتها فراغ واروح للعمود التاني اشتغل عفوا 1، والعمود اللي بعده هشتغل عمود.
سلسلتين، واحد اتنين، هسيب تحتهم عمود واروح للي بعدهم اشتغل عمود عمود، واحد، واللي بعدها كمان عمود، واحد اتنين سلسلة، بلف الخيط على الابرة، بسيب فراغ واروح اشتغل في اللي بعده، واحد، واللي بعده كمان واحد، سلسلتين، واحد اتنين، وهكذا عمودين، سلسلتين، عمودين، سلسلتين، عمودين، سلسلتين، والسلسلتين بسيب تحتهم فراغ واحد بس لغايه ما بخلص السطر بتاعي بنفس الطريقه. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وده شكل طبعا السطر اللي احنا اشتغلناه. بعد ما اخدت اخر سلسلتين هروح لثالث سلسله ارتفاع واقفل بغرزه منزلقه. طريقتنا في السطر اللي جاي اني بشتغل فوق العمود الاول عمود، واحد اتنين تلاتة سلسلة وبعتبرها عمود. العمود التاني هشتغل فوقيه اتنين عمود بلفة، يعني دايما هشتغل فوقيه التزايد، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ اتنين، ودايما فوق العمود التاني من كل مجموعة مكونة من عمودين بشتغل اتنين عمود بلفة، يعني عمود عمودين. طيب عندنا هنا السلاسل دي هنشتغل فيها ايه؟ هشتغل فوق السلسلة الواحدة كل واحدة فيهم بشتغل فوقيها عمود بلفة، يعني هشتغل فوقيهم اتنين عمود بلفة، واحد اتنين، وارجع تاني اكرر. العمود الاول بشتغل عمود واحد بس فوقيه، العمود التاني انكريز بعمل تزايد بشتغل مرتين في العمود الواحد، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ اتنين، تاني برجع اكرر فوق السلسلتين عمودين، واحد اتنين، وصلنا للعمودين. اول واحد بيكون فوقيه عمود واحد، وتاني واحد بيكون فيه تزايد انكريز يعني بشتغل فوقيه مرتين، واحد اتنين، وهكذا السلسلتين فوقيهم عمودين، والعمود الاول عمود والعمود التاني عمودين، لغاية ما بوصل لنهاية السطر بكمل بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين شكل المفرش بقى ايه. طيب هنقفل في ثالث سلسلة ارتفاع، واحد اتنين تلاتة. السطر اللي جاي هيكون تكرار للسطر ايه مش اللي فات اللي قبله. فاكرين يا بنات كنت برتفع واحد اتنين تلاتة سلسلة، بشتغل كده فوق العمود ده عمود خلاص اشتغلناه، هروح للعمود اللي بعده اشتغل عمود، هاخد سلسلتين، يعني بشتغل عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين لغاية نهاية السطر، وكل سلسلتين بسيب تحتهم فراغ واحد، اخد واحد اتنين سلسلة والف الخيط على الابرة، هسيب الفراغ ده تحت السلسلتين، بسيب فراغ واحد واروح للي بعده اشتغل عمودين، واحد، الفراغ اللي بعده كمان عمود يبقى اتنين، سلسلتين، واحد اتنين، بلف الخيط على الابرة، بسيب فراغ واحد واروح للفراغين اللي بعدهم واشتغل عمودين، واحد اتنين، سلسلتين، واحد اتنين، هسيب فراغ واشتغل عمودين في الفراغين اللي جايين، واحد، والفراغ اللي بعده كمان واحد يبقى اتنين، وهكذا سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين، والسلسلتين بيكون تحتيهم فراغ واحد بس. بكمل لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة، وهرجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بعد ما اخدت ادي السلسلة اتنين بروح في تالت سلسلة ارتفاع وبقفل بغرزة منزلقة، بارتفاع واحد اتنين تلاتة. اول عمود بشتغل فوقيه مرة واحدة بس، العمود رقم اتنين بشتغل فوقيه مرتين، يعني كأني بكرر السطر اللي قبل اللي فات بالظبط، واحد، في نفس الفراغ تاني اتنين، ارجع فوق السلسلتين عمودين، وفوق العمود عمود، وفوق العمود رقم اتنين عمودين، يعني فوق السلسلتين كده واحد اتنين، فوق العمود الاول عمود واحد، فوق العمود رقم اتنين عمودين، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ اتنين، سلسلة فوقيها عمود، سلسلة فوقيها عمود، العمود الاول فوقيه عمود، العمود رقم اتنين فوقيه عمودين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بنفس الطريقة ونفس الاعداد. هكمل السطر بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض، واحد اتنين، فوق العمود رقم اتنين زي ما احنا شايفين. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع وابتدي السطر الجديد
السطر الجديد عندي هيكون تكرار للسطر اللي قبل اللي فات، مش اللي فات ده، لكن مع اختلاف بسيط هيكون معانا هقول لكم عليه دلوقتي. برتفع 1 2 3 سلسلة، وبدخل في العمود التاني بشتغل عمود، وبعتبر طبعا ان التلاتة سلسلة عمود، يعني كده اشتغلت عمودين فوق اول عمودين. بعد كده هاخد 2 سلسلة مسافة 1 2. تحت كنت بسيب سلسلة فراغ واحد بس تحت السلسلتين، لا هنا هسيب 1 2 واروح اشتغل عمودين. 1 2 سلسلتين 1 2 بسيب تحتهم فراغين وبروح عفوا اشتغل عمودين في الفراغين اللي بعدهم. 1 2 وهكذا سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين. لكن طبعا الفرق ما بين الفراغ السطر دوت والسطر اللي احنا بنشتغل، هنا كنت بسيب فراغ واحد بس، لكن هنا بسيب فراغين تحت السلسلتين. اكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين السطر رقم 1 2 3 4 5 6 7 انتهى بنفس الطريقة دي. السطر اللي جاي هيكون تكرار للسطر اللي قبل اللي فات، بس هو بنفس الطريقة. يعني احنا ايه، سطر اللي كان فيه السلاسل والفراغات اللي تحت ده اختلف عن السطر اللي قبله، صح يا بنات؟ لكن السطر اللي جاي هيكون زي السطر ده بالظبط. هسيب من تحت فراغين واروح لتالت سلسلة ارتفاع 1 2 3، بقفل بغرزة منزلقة. وهي دي المرحلة يا بنات اللي احنا بنكررها على مدى ارتفاعك للمفرش. لو حابة توسعي اكتر من كده نفس المراحل دي بتبتدي تكرريها تاني. يعني احنا هنوصل للسطر رقم 10 وترجعي تكرري تاني بداية طبعا من السطر رقم 3. يعني تكرارنا هيكون من 3 ل10، 3 4 5 6 7 8 9 10، ونرجع تاني نكرر من 3 ل10 لغاية طبعا ما توصلي لحجم المفرش اللي انت حباه. وبعد كده بتعملي اخر السطور اللي هنعملها مع بعض. بسم الله. 1 2 3 سلسلة بعتبرها عمود بلفة. هشتغل فوق العمود التاني بقى دلوقتي ايه، بنشتغل مرتين، يعني بعمل تزايد كده. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2 ارجع فوق السلسلتين كل واحدة فيهم عمود، والعمود الاول عمود والعمود التاني عمودين. عمود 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 فوق العمود الاول، والعمود التاني بشتغل مرتين يعني تزايد. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2 ارجع اشتغل عمود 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 عمودين، وهكذا حتى طبعا ما نصل لنهاية السطر بنفس الطريقة كده. عمود عمود عمود، والعمود رقم 2 بشتغل فوقيه عمودين. 1 2 وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وكده في نهاية السطر بتاعنا بنقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع. بعد الأول 1 2 3، وابتدي اكرر السطر اللي قبل اللي فات. 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم عمود، واروح فوق الفراغ 2 وبعمل عمود كمان. 1 2 سلسلة بسيب تحتهم 1 2، وفي رقم 3 بشتغل عمود، ورقم 4 عمود سلسلتين 1 2 بسيب فراغين واروح اشتغل عمودين. 1 2 ولغاية ما توصلي طبعا لنهاية السطر بنشتغل عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين. والسطر اللي بعده بيكون تكرار للسطر اللي فات دوت على طول، يعني بشتغل عمود على العمود الاول، والعمود التاني بشتغل عمودين وارجع عمود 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 عمودين عمود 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 عمودين لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكمل السطر دوت والسطر اللي بعده بنفس طريقة السطر اللي فات. وطبعا انا كنت قلت لكم ان احنا بنشتغل تكرار السطور اللي هي الاولى كلها لغاية ما نوصل للسطر رقم 10 بنفس الطريقة. لما نحب نكبر المفرش لو عاوزين مفرش اكبر من كده. بس في ملحوظة بس حابة اضيفها، ان احنا الاماكن اللي كنت بسيب فيها فراغ واحد، لا يا بنات احنا ارتفعنا كله للمفرش لغاية ما توصلي للحجم اللي انت محتاجاه. دايما هتمشي بالخطوة اللي هي بتاخدي سلسلتين بتسيبي تحتها فراغين زي ما احنا ايه ماشيين السطرين دول بالظبط. يعني نقدر نقول احنا مش هنقول بقى ايه نمشي ال10 سطور دول وبعد كده نرجع نكرر، لا هنمشي تكرار السطرين دول بس. ان السطر ده بشتغله 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود وهكذا، وكل سلسلتين بسيب تحتهم فراغين.
خلاص يا بنات، علشان انا لو سبت فراغ واحد بس، لو مشينا على السطر زي كام سطر الاولانيين اللي عملناهم، المفرش ممكن يترهل معاكي ويوسع ويكون ايه مش شكله مظبوط. لكن عشان يكون مظبوط معاكي، عشان النقطه دي انا ما دققتش فيها قوي، عفوا، احنا السلسلتين اللي بناخدهم بنسيب تحتهم فراغين. بكمل السطر دوت والسطر اللي جاي بنفس طريقه السطر اللي فات، وزي ما قلت لكم هما السطرين دول اللي بنكررهم بقى على مدى ارتفاعك للمفرش كله، وارجع لكم نكمل مع بعض بقيه السطور الباقيه لينا. رجعت لكم تاني بالشكل ده نهايه السطر رقم 10. وزي ما قلت لكم تكرارنا هيكون السطرين الاخرانيين اللي احنا بنشتغلهم، علشان ما تتلخبطوش معايا بكل السطور اللي فاتت. دايما لغايه ما توصلي لحجم المفرش اللي انت حباه، هما السطرين الاخرانيين اللي اشتغلناهم مع بعض هما اللي هنكررهم. سطر منهم بيكون فوق اول عمود عمود، وفوق العمود التاني عمودين، وارجع فوق السلسله عمود، فوق السلسله التانية عمود، فوق العمود الاول عمود، والعمود التاني دايما عمودين، يعني عمود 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 عمودين، عمود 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 عمودين. والسطر اللي بعده بيكون عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين، وكل كل سلسلتين بسيب تحتهم عمودين او فراغين. طيب في المرحله اللي جايه هنبتدي بقى نختم المفرش، ودي تكون دي مرحله ختام المفرش ايا كان حجمه بنفس الطريقه. اني في السطر اللي جاي هيكون عندي عمود سلسله عمود سلسله عمود، وكل سلسله باخدها بسيب تحتها فراغ. طيب عشان ارتفع عمود سلسله يبقى ارتفع 1 2 3 4. الثلاث سلاسل الاولى عمود، والسلسله رقم 4 هي المسافه ما بين العمود والعمود اللي هروح اشتغل. طالما اخدت سلسله من فوق هسيب تحتها فراغ، واروح للفراغ اللي بعده اشتغل عمود. سلسله هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده عمود. واحد سلسله نسيب تحتها فراغ ونروح نشتغل عمود، وهكذا سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود لغايه ما بوصل لنهايه السطر. وكل سلسله باخدها فوق بسيب تحتها فراغ من تحت لغايه ما بوصل لنهايه الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهايه السطر بعد ما اخدت سلسله وسبت تحتها فراغ، هروح لثالث سلسله ارتفاع 1 2 3، وبنقفل بغرزه منزلقه. السطر اللي جاي بيكون عندي عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود، يعني فوق العمود عمود، وفوق السلسلة باخد سلسلتين، يعني هاخد 1 2 3 4 5، باختلاف السطر اللي فات ان فيه سلسلة زيادة. وهروح اشتغل، هسيب السلسلة واروح فوق العمود اشتغل عمود. 1 2، بسيب السلسلة وبروح فوق العمود اشتغل عمود. 1 2 سلسلة، بسيب السلسلة بروح اشتغل فوق العمود عمود، وهكذا حتى نهاية السطر سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود لغاية ما بوصل لنهاية الراوند وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية الراوند زي ما احنا شايفين. بعد ما اخدت سلسلتين في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. المرحلة اللي جاية هنبتدي نشتغل بشكل مختلف شوية، والمرحلة اللي جاية هي ختام المفرش بتاعنا النهاردة. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وفي نفس الفراغ هو هشغل غرزة حشو واحدة. هرتفع 3 سلاسل 1 2 3، هسيب سلسلتين واروح للعمود اشغل فوقيه غرزة حشو واحدة، بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. كده انا اشتغلت حشو 3 سلاسل حشو. كمان مرة 1 2 3 سلسلة، هسيب السلسلتين واروح اشغل فوق العمود غرزة حشو. كمان مرة 1 2 3 سلسلة، وهسيب السلسلتين واروح اشغل غرزة حشو. بالشكل ده اشتغلت 1 2 3 4 غرزة حشو، وعدد السلاسل بقى 3 فراغات. المرحلة اللي جاية هشتغل 6 سلاسل 1 2 3 4 5 6. هسيب ايه بقى؟ مش هسيب سلسلتين، لا هسيب سلسلتين وهسيب العمود وهسيب السلسلتين اللي بعدهم واروح اشتغل غرزة حشو، يعني بسيب فراغين من تحت. بصوا بسيب الفراغ ده وبسيب الفراغ ده. ارجع 3 سلسلة 1 2 3، دي اول مرة، وبدخل بسيب فراغ وبروح اشتغل فوق العمود غرزة حشو. كمان مرة رقم 2 1 2 3 سلسلة، بسيب سلسلتين وفوق العمود بشغل حشو. تالت مرة 1 2 3 سلسلة، بسيب السلسلتين وبروح اشغل فوق العمود غرزة حشو. لما باخد 3 سلاسل بسيب فراغ واحد، ولما باخد 6 سلاسل احنا كده كونا كام فراغ بقى من 3 سلاسل؟ 1 2 3 واربع غرز حشو من تحت. تاني بكرر 1 2 3 4 5 6.
لما بناخد ست سلاسل من فوق يا بنات بنسيب من تحت ايه فراغين، يعني بسيب السلسلتين والعمود والسلسلتين واروح للعمود اللي بعدهم واشغل غرزة حشو، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر باخد 6 سلاسل وبسيب من تحت فراغين، وهروح بقى احنا اول عمود ده كنا شغالين فوقيه غرزة حشو هقفل فوقيها بغرزة منزلقة. ببتدي السطر الجديد عند السلاسل التلاتة، يعني بمشي بمنزلقة لغاية السلاسل، وفي المكان دوت هبتدي ارتفع سلسلة واشتغل تاني 3 سلاسل. عفوا احنا بنشتغل الاول حشو وبعد كده 3 سلاسل، 1 2 3. هروح للفراغ اللي جاي بشغل غرزة حشو 3 سلاسل، 1 2 3. الفراغ اللي جاي غرزة حشو. يبقى كده عندي كان تحت عندي 3 سلاسل 3 مرات، يعني 3 سلاسل 3 سلاسل 3 سلاسل. هنا لما بشتغل من منتصف ال3 سلاسل، اصبح عندي فراغين بس مكونين من 3 سلاسل. طيب بعد كده هروح للست سلاسل اشتغل 4 غرزة عمود بلفة وسلسلتين و4 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ، يعني بشتغل 8 اعمدة في نفس الفراغ ما بينهم سلسلتين من غير ما باخد اي سلاسل. بلف الخيط على الابرة وبدخل فراغي من تحت السلاسل، 1 2 3 4. 1 2 سلسلة وفي نفس الفراغ تاني بشتغل 4 اعمدة، 1 2 3 4. بعد ما خلصت 4 اعمدة سلسلتين 4 اعمدة في الفراغ المكون من 6 سلاسل، هروح بقى لل3 سلاسل اللي جايين من تحت هنا، هدخل وهشغل غرزة حشو. ارجع 3 سلسلة، 1 2 3. الفراغ اللي جاي بعمل فوقيه غرزة حشو، 1 2 3 تاني مرة اهي، والفراغ اللي جاي مكون من 3 سلاسل من فوقيهم بعمل غرزة حشو، وارجع فوق السلاسل تاني. ارجع اكرر 4 عمود 2 سلسلة 4 عمود، وبكرر لغاية نهاية الراوند بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بعد ما اشتغلت 4 عمود 2 سلسلة 4 عمود، هروح لأول غرزة حشو اشتغلتها واقفل فوقيها بغرزة منزلقة. السطر ده برضك انا المفروض ان انا بشتغل من فوق ال3 سلاسل، يعني همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للسلاسل، ابتدي اشتغل غرزة سلسلة وغرزة حشو في نفس الفراغ، وبعديهم 1 2 3 سلسلة، وهروح ل3 سلاسل واشغل فوقيهم غرزة حشو تانية. تحت كان عندي 2 فراغ مكون من 3 سلاسل، فوق هيكون عندي فراغ واحد بس مكون من 3 سلاسل. هرجع بعد كده اشتغل ايه يا بنات؟ بشتغل فوق كل عمود بلفة بيقابلني عمود بلفة زيه، هلف الخيط على الابرة. طبعا انا ماليش علاقة بغرزة الحشو، بشتغل على الاعمدة فقط لا غير. ده اول عمود، 1 2 3 4. وصلنا لغاية فين دلوقتي؟ وصلنا لغاية السلسلتين بشتغل جوه منهم 2 عمود بلفة 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. بقى كده 1 كمان مرة 2 عمود 1 2، وتاني في نفس الفراغ هو 2 عمود بلفة كمان 1 2. ارجع هيقابلني 4 عمود 1 2 3 4، بشتغل فوقيهم 4 عمود 1 2 3 4 بدون اي مسافات بدون اي سلاسل. بروح للسلاسل اللي عندي هنا دي واقفل بغرزة حشو، واخد 3 سلاسل 1 2 3، واروح للسلاسل اللي بعدها واعمل غرزة حشو، وارجع تاني اكرر اشتغل 1 2 3 4 عمود، وفوق السلسلتين بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ، وبعد كده 4 عمود، وبعد كده هروح اقفل بغرزة حشو، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بتاعنا الغرزة اللي احنا كنا عاملينها حشو في البداية بدخل وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. احنا عندنا هنا 3 سلاسل بردك هبتدي من عندهم، يعني بمشي بمنزلقة لغاية عندهم، برتفع سلسلة وبدخل اشغل فوقيهم غرزة حشو. المكان ده دايما هيكون فيه غرزة حشو واحدة.
بردك برجع تاني فوق الاعمدة. احنا عندنا الاعمدة هنا بقوا كام بقى؟ بقوا 1 2 3 4 5 6. ليه بقوا 6 مش تحت كانوا 4؟ لان احنا كنا بنشتغل في الزاوية كمان 2 زيادة من الناحية دي و2 زيادة من الناحية دي. 2 هيكونوا مع ال4 هنا يبقوا 6، و2 هيكونوا مع ال4 اللي هنا هيبقوا 6. هشتغل فوق ال6 عمود 6 عمود زيهم. 1 2 3 4 5 6. وبردك في السلسلتين بعتبرها زاوية وبشتغل فوقيها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ. كده 1 2 1 2 سلسلة، وكمان مرة 1 2 عمود، وارجع اكمل ال6 عمود الباقيين اللي في جهة اليسار. كده 1 2 3 4 5 6. اصبح العدد معايا 8 على اليمين و8 على اليسار. طيب كده خلصنا ال6 اعمدة والزاوية. طبعا زي ما احنا شايفين هيقابلني 3 سلاسل، بدخل من فوقيهم اعمل غرزة حشو، ومباشرة من عند الحشو اللي احنا عملناها برجع اكمل هنا بنفس الطريقة اللي اشتغلتها هنا، اني بشتغل 1 2 3 4 5 6 فوقيهم 6، وفوق الزاوية بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ، وارجع اشتغل ال6 اعمدة الباقيين، واروح فوق السلاسل ال3 وبقفل بغرزة حشو. بكمل بقى لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة زي المجموعة دي بالظبط، وارجع لكم نكمل اخر سطر مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين في اول غرزة حشو اشتغلتها بقفل فوقيها بغرزة منزلق بالشكل ده. كده خلاص السطر الاخير اللي هو بيكون بس مجرد اطار اخير للزينة، بيكون كله عبارة عن غرز حشو. برتفع سلسلة وبشغل غرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل للسلسلتين. كده حشو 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 لغاية ما نوصل الى مكان الزاوية اللي هي السلسلتين اللي في المنتصف. كده اشتغلنا حشو طبعا من بداية ما اشتغلنا بداية السطر عندي لغاية ما وصلت للسلسلتين. هشتغل فيهم حشو وبيكوت مكونة من 3 سلسلة 1 2 3. هسيب ال3 سلاسل وهروح لغرزة الحشو اللي اشتغلتها. شايفين الحلقة اللي فوقيها بدخل فيها، والحلقة اللي داخل جسم غرزة الحشو نفسها بدخل فيها، اسحب الخيط واخرج من تحتها معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط وبخرج منه، وفي نفس الفراغ تاني بعمل كمان غرزة حشو بالشكل ده. غرزة البيكوت دي هي اللي بتديني طبعا الشكل الدائري اللي بيكون شكل الفستونات شوية. ارجع تاني اشتغل فوق كل الغرز حشو لغاية ما اوصل للسلسلتين. كده 1 2 وبكمل بنفس الطريقة كده حشو على كل الغرز. بما فيهم غرزة الحشو اللي تحت دي طبعا احنا بنشتغلها اهي. وارجع تاني على 8 عمود 8 غرزة حشو لحد ما اوصل للسلسلتين اللي في منتصف الاعمدة. بشغل حشو بيكوت 1 2 3، ادخل فوق غرزة الحشو وداخل غرزة الحشو، اسحب الخيط واخرج من تحتهم معايا حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم، وارجع تاني فوق سلسلتين اشغل حشو، وبكرر ده لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. في نهاية الراوند بقفل بغرزة منزلقة فوق اخر غرزة حشو. مش هطول عليكم ومش هكمل معاكم اكتر من كده لان هو كده خلاص مفرشنا تمام انتهى زي ما احنا شايفين. حجمه كويس جدا. لو هتشتغلي كمان بخيوط اكتر سمكا هيكون حجمه اكبر زي ما احنا شايفين. حتى ايه هعللكم بس ايه الكاميرا شوية. بصوا مفرش جميل جدا. قطره يعني حوالي 50 سنتي، في منتهى الجمال والروعة، واتمنى يكون سهل وبسيط وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.